واش انا كتاب عليا الله كل فيديو نكتب لك ونرغب ونزاوق؟ صور لينا الدواء ديال النمل. ها هو ديال النمل، ها هو الدواء ديال النمل. ما خليت ما درت النمل اللي عندي في الدار، ما خليت ما درت. درت القران شي ايات قال لك راه مزيانين كيجريو على النمل، والو. درت سميتو واحد الدواء ما خدمش ليه، درت جافيل، درت الخل. المهم كاع دوك les astuces اللي كتلقاوهم في التيك توك وداك الشيء، حتى حاجة ما خدمت. حتى لقيت هذا وشريته، الله يعمر لي الدار. واجي نوريك طريقه العمل ديالو. المهم راه شريته من امازون، غادي تلقاو ليا هنا في ال bio ديالي. دخلوا فين كاينه السميه، دخلوا نخلي لكم ال lien ديالو وشوف معايا الخدمة ديالو باش يصدق لك. شوفوا النمل سبحان الله ديما كتلقاو تابع واحد الطريق بحال هكا، كنلقاه كنشعل الضو في الليل كنلقاه تابع واحد الطريق غادي جاي، وفي الكوزينة عامرة partout، في الدار، في الصاله، في كلشي. كتشد هاد الدواء هذا كدير غير واحد 4 نقيطات ولا 5 في الطريق اللي كيمشي ويجي فيها. اش كيدير سبحان الله هذاك النمل؟ كيهز هذاك الدواء ما كيقتلوش تم، حيت هو النمل اش كيدير؟ كيهز الماكلة كيديها للبيت ديالو، داك اللي كنقولوا ليه بيت النمل ولا la fourmilière. كيهز هذاك الدواء سبحان الله كيقتلها كاملة، كيقتل البيض، كيقتل كل شيء. المهم هاد الهضرة تقدر تقلق شي وحدين، ولكن النمل راه مصيبة ملي كيدخل الدار. الحاجة ملي كتكون فيها الاذى راه خاصك تحيدها 24 ساعة، حتى حاجة ما كتبقى. ها هو الدواء، عقلو barrière insectes anti-fourmis gel appât. واعر الخوت وتفكروني عليه. الي في امان الله، الله يحفظكم. تهلا.